السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان لقاؤنا الأول بالشيخ الشعراوي رحمه الله غير مرتب له، فقد كنا مسافرين عائدين إلى جامعتنا بعد أجازة قصيرة قضيناها في مدينتنا المنيا، وكنت أركب القطار أنا واثنان من إخواني كانا طالبين في كلية الطب، وكنا نركب في الدرجة الثانية في القطار المكيف، والدرجة الثانية كانت يعني جميلة جدا في أيامنا، وكانت نظيفة للغاية. وسمعنا أن الشيخ الشعراوي يركب في الدرجة الأولى، فتركنا أماكننا وذهبنا مسرعين نبحث عنه حتى وجدناه يجلس في الدرجة الأولى، ويجلس حوله في عدة مقاعد أتباعه ومريدوه الذين لا يفارقونه سفرا ولا حضرا، وكان منهم عقيد في الجيش المصري، وكان لهذا الرجل تأثير ليس جيد على الشيخ الشعراوي رحمه الله، ستأتي حكاية هذا الرجل. سلمنا على الشيخ ورحبنا به وأعلمناه أننا طلاب في جامعة أسيوط، وأنه قد أسعدنا أنه سيتوجه إلى أسيوط لإلقاء محاضرة بها، ورحب بنا الرجل رحمه الله ترحيبا عظيما، ويعني أبدى حفاوة كبيرة لا تناسب مطلقا مقامه ومقامنا. أنا كنت وقتها في 21 من عمري، عندي 21 سنة، وصاحباي يكبران بسنة أو بسنتين على أقصى تقدير، والرجل كان وقتها ملء السمع والبصر. رحب بنا الرجل وأثنى على الشباب كثيرا، وتجاذبنا أطراف الحديث، وأغرتنا سماحة الرجل ويعني تواضعه في أن نطلب منه لقاء خاصا إذا ذهب إلى أسيوط. فأخبرنا بأن في الحقيقة لا أذكر الذي طلب اللقاء الخاص الآن، هل كنت أنا أم كان أحد صاحبي. وأخبرنا الرجل أنه يعني سيلقي محاضرة في قصر الثقافة في أسيوط، ولكن أحد صديقي ألح عليه في أن يكون اللقاء خاصا، أو أنا لا أذكر حقيقة من الذي ألح في أن يكون اللقاء خاصا. وكأنما الرجل يعني تحرج من هذا الأمر، ويعني خاف أن تؤخذ عليه هذه الملحوظة، لماذا يريد لقاء خاصا مع شباب؟ الدولة لم تكن ترحب بنا في هذا الوقت، وكان هناك يعني بدايات توتر في العلاقة بين شباب الجماعة الإسلامية وبين الدولة، وهذا التوتر الذي انتهى بقرارات التحفظ الغشيمة التي أقدم عليها السادات، والذي انتهى في النهاية بمقتله وما تعرفونه جميعا من نهاية هذه المرحلة. الرجل يعني تخوف أن يحسب عليه أنه سيعقد لقاء خاصا مع شباب من الجماعة الإسلامية، فيعني قال: ولماذا لقاء خاص؟ فانبرى أحد صاحبي وقال: لعل الكلام ليس جاهزا الآن على ألسنتنا. فقال الشيخ الشعراوي: كنت أظن أن ما في قلوبكم على ألسنتكم. وبدأ يتجه بالكلام في اتجاه آخر، بعد أن كان الكلام ترحيبا ومدحا وإطراء للشباب، خفت أن يذهب الكلام إلى اتجاه الذم والتقريع فأردت أن أقطع عليه الطريق حقيقة لكي لا يسترسل، لأن الشيخ الشعراوي مؤثر وبليغ، ويعني لا أريد أن أقول إن القطار كله قد اجتمع في هذه العربة ليستمع إلى هذا الحوار الذي يدور بيننا وبينه. فقلت له: لا يا سيدنا، ليست المسألة مسألة عدم حضور كلام على ألسنتنا، ولا أننا يعني لا نحسن الحديث عما تكنه صدورنا، ولكن العلة في طلب لقاء الخاص هي أنه
لا يصلح أن يقال كل كلام أمام أي أحد، وهناك ما لا يصلح أن يقال أمام العامة. فقال الشعراوي: قل ما تريد أن تقوله أمام العامة. فقلت له: يا مولانا، هناك كلام لا يصح أن يقال أمام العامة. فقال: قل. وهنا تدخلت البطانة التي تجلس حول الشيخ الشعراوي وصحبته التي لا تفارقه حضرا ولا سفرا، وقالوا: قل، الشيخ يقول لك قل. وانطلق الركاب الذين تكدسوا في العربة يستمعون الحوار، انطلقوا هم الآخرين يلحون علي: قل ما تريد أن تقوله الآن، قل ما تريد أن تقوله الآن. وأنا أحاول أن أتهرب، ولكني محاصر من الشيخ الشعراوي من ناحية، ومن مجموعته ورفقته أو رفقته من ناحية ثانية، ومن جمهور القطار الذي احتشد في العربة من ناحية ثالثة. وأنا أستعيذ بالله في سري لكي لا يعني أقع في هذا الفخ، ولكني في النهاية وقعت فيه. وقلت له: يا مولانا، نريد أن نسألك عن سبب قبولك الوزارة. كان الشعراوي رحمه الله قد عينه السادات وزيرا للأوقاف، ثم بعد فترة وجيزة عزله. فكان هذا مما أساء للشيخ الشعراوي، لما قبل الوزارة أساء ذلك إليه، ولما عزل من الوزارة أيضا أساء ذلك إليه، لأن العزل فيه إهانة وفيه تقليل. وقبول الوزارة أيضا عند رجل كالسادات يعني لا يخضع لشرع ولا لدين وإنما يسيره هواه، وخاصة في الفترة التي أعقبت حرب 73، وعندما بدأ في الدخول فيما سمي بالمصالحة، هو في الحقيقة خضوع لليهود. وكل المصائب التي تعيشها مصر الآن ناتجة عن خضوع السادات لليهود. السادات سلم لليهود الجيش وقيادات الجيش على طبق من فضة، فأصبح المتحكم في الجيش المصري وفي تعيين قياداته هم اليهود، لكن عن طريق أمريكا. الولايات المتحدة الأمريكية ترسل معونة سنوية، وهذا موجود في اتفاقيات كامب ديفيد، معونة سنوية للجيش المصري، وكل قيادات الجيش المصري تتجه للدراسة والتدريب في الولايات المتحدة الأمريكية، وهناك يتم غربلتهم واختيار من يتم تصعيده فوق رتبة العقيد أو من يمنع تصعيده، والذين يصعدون يذهبون مرة ثانية بعد فترة الولايات المتحدة الأمريكية، وهناك يتم ترقيتهم لرتبة لواء أو عدم ترقيتهم. والولايات المتحدة الأمريكية هي التي تختار من يكون في المجلس العسكري ومن لا يكون. لا يوجد رجل في المجلس العسكري الولايات المتحدة الأمريكية ترفضه. ويعني هذا المأزق الرهيب والفخ الذي وقع فيه الجيش المصري كان بسبب السادات وبسبب معاهدات كامب ديفيد، وبسبب المعونة الأمريكية التي تحكمت عن طريقها في الجيش المصري وفي تسليح الجيش المصري. وكبار قادة الجيش يعرفون هذا، أن تسليحهم وسلاحهم الموجود الآن في قبضة الولايات المتحدة. تستطيع أن تعطل جميع هذه الأسلحة، تستطيع أن تمنع عنك قطع الغيار، بل هناك أسلحة تتحكم فيها الولايات المتحدة من البنتاجون، يعني يستطيع أن يعطل طائرات الاف 16 فلا تطير من البنتاجون. المهم، فنحن كنا معترضون، وكل الصادقين وقتها كانوا معترضين على تولي قامة كالشيخ الشعراوي، داعية كان مشهورا وقتها ولا يزال إلى الآن مشهورا ومعروفا. كنا معترضين أن يدخل في السلك الوظيفي مع أنور السادات،
وللأسف حدث ما توقعناه، استخدمه السادات لفترة ثم عزله. فيعني كنا معترضين، وأبديت هذا الاعتراض لما ألح علي الشيخ الشعراوي أن أتكلم، وألح علي مرافقه أن أتكلم، وألح علي القطار أن أتكلم، واتهمنا بأننا لو لم نتكلم لكان ظاهرنا مخالفا لباطننا. فاضطررت أن أقول له الوزارة يا مولانا فقط، لم أزد عن ذلك، الوزارة يا مولانا. فغضب الشيخ الشعراوي الحقيقة، وخرج عن حلمه واستفز، وظهر لي جليا أن هذه المسألة كما كانت تؤذينا كانت تؤذيه، وكما كانت تضايقنا كانت تضايقه، وأنه في قرارة نفسه تمنى أن لو لم يكن تعرض لهذا الموقف بقبول الوزارة ثم الخروج منها. انفعل الشيخ الشعراوي، وكان يضرب بيده على المسند الكرسي، ويشير بيده الأخرى إلى وجهي يعني وناحيتي وهو غاضب، ويكاد يقوم من مكانه ويقوم ويقول لي: وأنت مالك؟ وأنت ما شأنك؟ وأنت ما دخلك؟ وانطلقت المجموعة المصاحبة للشيخ الشعراوي تلوم ويقولون لي: أتأمنه على دينك فتستفتيه ولا تأمنه على دينه؟ وأنا صامت، أنا لم يعني لا صامت ومستسلم كما يقولون. ثم تدخل عامة الركاب وقالوا لي: انتظر لقد أغضبت الشيخ، نريد أن نستفتي الشيخ. وبدأوا يستفتون الشيخ، ولكنه كان قد غضب، حتى أن إجابته على فتاواهم كانت يعني بطريقة عنيفة. سأله أحدهم: شهادات الاستثمار يا مولانا في عصرنا في ذلك الوقت في سبعينيات القرن الماضي كانت شهادات الاستثمار حدثا جديدا وفريدا، وكانت يعني قنبلة اقتصادية كما يقولون، وكان لها شهرة كبيرة جدا. وكانت 3 مجموعات: المجموعة ألف والمجموعة باء والمجموعة جيم. والمجموعة ألف وباء لهم فوائد يعني محددة كفوائد البنوك وما إلى ذلك، وكان واضحا أنهما من الربا. والمجموعة جيم دي كانت مجموعة خاصة بالجوائز، أظنها موجودة إلى الآن، تشتري شهادة بجنيه أو ب10 جنيهات أو ب100 جنيه، أو تشتري بما تشتريه، وكل رقم يدخل على سحب شهري. وكانت الجائزة الأولى 5000 من الجنيهات. 5000 من الجنيهات تساوي الآن على الأقل 2.5 مليون جنيه. وكان حدثا كبيرا، حتى كان العامة يدعون في ليلة القدر بأن يعني يفوزوا ب5000 جنيهات. وكان إذا ذهب رجل إلى الحج أو إلى العمرة، وكان الذهاب للحج والعمرة في هذه الفترة قليل، كان الذهاب للحج والعمرة قليلا ونادرا في هذه الفترة. قلما تعثر على رجل أو تعرف رجلا في عائلتك قد حج أو قد ذهب العمرة، وكانت العمرة أقل بكثير من الحج. كان اللي يسافر يعني هو السفر للحج أساسا، رحلات العمرة كانت قليلة جدا مش معروفة في هذه الفترة. وكان الذي يعود من الحج يعني يعيد دهان بيته من الخارج ومن الداخل، ويكتب العبارة المشهورة: حج ولبى وزار قبر النبي المختار. كانت هذه عبارة مشهورة، ويرسمون على بيته سفينة يعني دلالة ركب راح الحج بالسفينة. وبعد ذلك لما تطورت الأمور بدأوا يرسمون طائرة بجوار هذه العبارة الشهيرة: حج ولبى وزار قبر النبي المختار. كان إذا عرفوا رجلا ذاهبا الحج أو العمرة يوصونه: ادعي لنا عند الكعبة بالجائزة بتاع 5000 جنيه. فالمهم الناس كانت مفتونة بهذه الشهادات وقتها، سأل الرجل الشيخ الشعراوي عن شهادات الاستثمار، وكان الرجل يعني متقدما كده متشجعا أثناء ذهابه للسؤال. فالشيخ الشعراوي قال له: ما قلنا حرام. فالرجل يعني انكمش من السؤال ورجع إلى الوراء وخفض صوته وقال: أنا بسأل على المجموعة جيم يا مولانا. قال له: ما قلنا حرام يا أخي، ما قلنا حرام. وعلى هذا مضت بقية الرحلة، والمسافة من إلى الأسيوط الحمد لله لم تكن طويلة، إنما يقطعها القطار في 1:15 على أقصى تقدير. وصلنا إلى أسيوط وأنا غير سعيد بهذا اللقاء الأول، ولم أكن أعرف
أني سألتقي بالشيخ الشعراوي وجها لوجه مرة ثانية وثالثة، ثم سيكون لنا اتصال بالشيخ الشعراوي لمرات طويلة بعد ذلك. نلقاكم إن شاء الله في بقية الحكاية قريبا، والسلام عليكم ورحمة الله.